الاخوان، واحد النصيحة لكم اخوتي المغاربة ولا العرب كلهم. شوفوا، لما كيجي كيقول الحقيقة في الفيديوهات على المكسيك الا جوج، واحد راه قال الحقيقة وقدم مني ومسكين وقال الحقيقة، ولكن سبوه واعتزل، مبقاش كيدير الفيديوهات. انا ما نعتزلش، انا كنبقى ندير الفيديوهات واخا يهاجموني وهاجمو وكيهاجموك وحدين من المكسيك يلا جايين ما عارفين والو كيهاجموك. المهم انا اش غنقول لكم خوتي، لا بغيتو تجيو للمكسيك جيو، ولكن جيب بوحدك، وياك تزوج بمكسيكيا ودير ولاد هنا. هذه النصيحة لكم، راه غتدمروا، غتدمروا، راه ماشي كلشي بحال بحال، غتدمروا.